تمديد عقد الشناوي، اعتقد حاجه كويسه جدا. كباتن النادي الاهلي الشناوي وسعد سمير، سعد سمير بيجدد خمس ثلاث سنين والشناوي خمس سنين، واعتقد ده بيدي نوع من الاستقرار الداخلي داخل طبعا النادي الاهلي او داخل جدران النادي الاهلي. محدش يقدر ينكر ان سعد سمير عمل شيء رائع جدا ان هو مضى على بياض في وقت كان صعب جدا، وقت ان هو كان مصاب وكان كلام كتير جدا اثير على عقده ان عقده كان ممكن ما تنفس عشان هو كان مصاب وكان ممكن يمضي لاي حد، لكن سعد سمير واحد من ابناء النادي الاهلي. واعتقد ان فورمات سعد سمير وتكوين سعد سمير في موقف زي ده يحسب ليه. عشان نبقى واضحين، سعد سمير لم يشعر احد بان الموضوع كان كبير قوي، وده للثقه المتبادله ما بين كابتن سعد سمير وما بين اداره النادي الاهلي، وطبعا المجهود الرائع اللي بيقدمه كابتن سيد عبد الحفيظ في ملفات التجديد مش لوحده بس. يبقى النادي الاهلي خلاص مد العقد للشناوي خمس سنين وجدد لسعد سمير ثلاث سنوات، وانا عايز اقول لكم ان سعد سمير كان ماضي على بياض. سعد سمير كان ماضي على بياض، مش دلوقتي، من قبل كده. اول ما كان في مشكله على العقد قال لهم هاتوا لي العقد يا جماعه، وراح الراجل ماضي. خلاص مفيش اي مشكله. ده سعد سمير وقيمه سعد سمير في النادي الاهلي، والنادي الاهلي يستحق من سعد كده، وسعد يستحق ان احنا نقول له يعني متشكرين يا سعد على ولائك. واللعيبه اللي عندهم ولاء في الايام دي بيبقوا قليلين جدا، اللي عندهم انتماء لناديهم قليلين جدا، فدي من الحاجات اللي حابين نقولها في بدايه الحلقه. هيكون معانا النهارده مفاجآت سواء على السكايب او ضيفنا النهارده اللي هيكون معانا كابتن اسامه حسن، واحد من نجوم نادي الزمالك ودايما كده بيعمل حاله في كل حواراته، وهيكون عندنا مفاجاه وبدايتها طبعا مع واحد من نجوم الكره المغربيه، نجم كبير جدا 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 لا يقل عن نجومنا الكبار كابتن خطيب، كابتن مصطفى عبده، كابتن حسن شحاته، عزيز بودربالة. عزيز بودربالة واحد من اللعيبه اللي انا بحبهم على المستوى الشخصي، وياما متعنا في الملعب، كنت تحب تتفرج على عزيز بودربالة، واحد كده معجون من المهارات والفنيات العاليه جدا جدا في الملعب، لدرجه ان لعيبه كتيره جدا كانوا بيحطوا ركبه في اللي بتركب في الركبه ديت عشان يتمثلوا بيه عزيز بودربالة، رغم ان هو كان مصاب ما كانش حاططها يعني زواء ولا عياء يعني زي ما بيقولوا. كابتن عزيز بودربالة